دونك شفنا الأهمية ديال البروسيسوس. ندوزو بارتي أخرى بوغ أسيغي لو سوكسي دان بروجي ليكيب دو بروجي. باش نضمنو النجاح ديال البروجي ديالنا هو لا كرياسيون ديال واحد لابليكاسيون ولا واحد لوجيسيال ولا ديفلوبمون ديال السيكل دي في ديال واحد لوجيسيال. ليكيب دو بروجي يعني الفريق ديال البروجي اللي كيصاوب لنا هاد لابليكاسيون ولا كيديفلوبيها دوا اشنو خاص سيليكسيوني لي بروسيسوس ابروبريي. كنشوفوا الانظمه ولا لي لوجيسيال ولا لي لونغاج اللي مناسبه كي سون نيسيسير ضروريه لتحقيق الاهداف ديال البروجي اللي بغينا. والاهداف هو كرياسيون ديال واحد لابليكاسيون ولا واحد لوجيسيال تري ديفلوبي. دوزيام utiliser une approche définie qui tient compte des exigences. كنستعملوا واحد لابروش واحد المقاربه ولا واحد الطريقه اللي كتحدد لنا ولا كتاخذ بعين الاعتبار الرهانات ولا الانتظارات ولا الاهداف ديال البروجي. C'est respecter les exigences afin de satisfaire aux besoins et aux attentes des parties prenantes soit utilisateurs ولا clients. كنحاول نحترم دوك الاهداف ودوك لي زيجيجونس اللي عطانا الكليان باش نديفلوبي اما لابليكاسيون ولا نكريي ليه لابليكاسيون ديال حسب الرهانات ولا حسب المتطلبات ديالو. ولوبجيكتيف هو ساتيسفير لي بوزوان نلبي ليه الحاجيات ديالو ولا الرغبات ديالو ولا لي زاتونت ولا الانتظارات ديالو. بيان سور لي بارتي برونونت هما المستعملين ولا الكليان ديال البروجي ولا الكليان ديال اللوجيسيال. دي تروفي ان ايكيليبر اونتر دي دوموند ديفيرجونت يعني كنحاول نلقاو واحد ليكيليبر واحد التوازن بين بعض الطلبات المختلفه ولا المتباعده كونسيرنو لو كونتوني المحتوى. بمعنى يقدر يطلب لي شي حاجه كتكون صعيبه وكنحاول نقلبوا شي طريقه وسطى باش نحلوا داك المشكل. من حيث الايديالي الوقت مثلا بعض المرات كيطلب لي مثلا البروجي نصاوبوا ليه في اسبوع هو ما يمكنش لينا ابليكاسيون كبيره ولا فيها تعقيدات. اذا كنحاولوا على الاقل نلقاو واحد ليكليبر من حيث المده ديال الانجاز ولا التكلفه ديال الانجاز. والتكلفه ديال الانجاز كنشوفوا المده اللي غنصاوبوا داك البروجي يعني شحال باش غيتقام علينا هذاك البروجي. الجوده ديالو بيان سور الجوده ديال البروجي ولا النتيجه اللي غنوصل لها في الاخر. لي غوسورس المصادر ملي غنجيبوا المعلومات مثلا كيفاش غنلقاو ديك المعلومات كيفاش غنبحثوا عليهم يعني بشكل عام المعلومات ولا المصادر ديال المعلومات اللي غنستعمل في الابليكاسيون. لو ريسك بيان سور الاخطار يعني الخطا بارفوا كتكون لابليكاسيون ما كتعطينيش الريزولتا 100% اذا كنشوف واحد النسبه الماكسيموم بوسيبل تعطينا نتائج مزيانه افان دو فورنير ان برودوي دو كاليتي باش في الاخر على الاقل نلقى واحد النتيجه نهائيه ولا واحد المنتوج بجوده جيده. دونك هادو 4 لي زيليمون اللي ضروريين باش نحققوا واحد لو سوكسي واحد النجاح ديال اي بروجي ديالنا. دونك لي بروسيسوس دو ماناجمون دو بروجي سوا اكزيكوتي بار ليكيب دو بروجي et appartiennent généralement à l'une des deux principales catégories suivantes. تدبير ولا التسيير ديال البروجي ولا ديال العمل ديال البروجي يعني كيتنفذ من طرف واحد ليكيب ولا فريق ديال العمل يعني بين البروغرامور وبيان سور لوتيليزاتور ولا الكليان. يعني كيدخل لينا في واحد الاطار ولا ابارتيان جينيرالمون كيدخل في واحد الاطار في دو برانسيبال كاتيجوري في جوج الاصناف. يعني التدبير ديال اي بروجي فيه جوج الحالات ولا جوج لي زيليمون ولا دو كاتيجوري. Les processus de management de projet qui permettent un déroulement efficace du projet au cours de son existence. Donc الاولاني الكاتيجوري الاولى هي اللي كتسمح لنا واحد الصيروره ولا واحد العمل واحد ديغولمون ديال النشاط بشكل افيكاس. يعني الخدمه كدوز بشكل افيكاس ما كنلقاوش فيها عراقيل وداك البروجي كيتنفذ كما تنقولوا باحسن طريقه ممكنه. Ces processus incluent les outils et techniques utilisés dans l'application. هاد الطريقه ولا هاد الكاتيجوري الاولى يعني كتانكلي كتدخل ليا ولا كتدمج ليا الوسائل والتقنيات اللي استعملنا في التطبيق دوك لي كومبيتونس ديالنا ولا لي كاباسيتي ولا القدرات ديالنا اللي اصلا هي ديكريت موصوفه في الدومين ديال العلم. بطريقه اخرى يقدر مثلا واحد اللونغاج يستعمله واحد السيد بطريقه اخرى مخالفه للطريقه اللي كنستعمل بها انا. اذا كنشوفوا الطريقه كيفاش كننزلوا ديك المعلومات اللي قرينا داك العلم اللي قرينا داك لي دوني اللي قرينا وكنحاولوا نطبقوها مثلا في داك اللوجيسيال ولا في ديك لابليكاسيون. اذا هذا الطريقه الاولى ولا الكاتيجوري الاولى. لي بروسيسوس اورينتي برودوي النظام الكاتيجوري الثانيه مرتبطه بالمنتوج المحتوى ديال لابليكاسيون ولا المحتوى ديال اللوجيسيال كي سبيسيفيي اي كريي لو برودوي دو بروجي. يعني كيحدد لينا وكيخلق لينا يعني المحتوى ديال المنتوج ولا المحتوى ديال البروجي هو لابليكاسيون ولا لوجيسيال.
Ces processus sont typiquement définis par le cycle de vie de projet. يعني انه المحتوى ديال المشروع راه محدد لنا في السيكل دو في اللي ديجا حنا قادينه من الاول. Il varie en fonction du champ d'application. كيتغير حسب كما تنقولوا مجال الاستعمال ديالو ولا مجال التطبيق ديالو. Le contenu du projet ne peut être défini en l'absence d'une certaine compréhension sur la manière de créer le produit spécifié. يعني المحتوى ديال المشروع ما يمكنش يعني نحددوه ولا نعرفوه في غياب واحد التفاهم حول طريقة خلق داك المنتوج. يعني الا بغينا نصوب واحد البروجي وما خاصنا نتفاهموا على طريقة ديال التصنيع ديالو ولا طريقة كيفاش غادي تصاوب. الا بغينا نقولوا الطريقة كيفاش غادي تصاوب يعني اشنا هما لي زانغريديون، اشنا هما المكونات اللي غادي نستعملوا. اذا هنا الطريقة الثانية اللي بغينا منتوج بشكل جيد، اذا اشنا هما لي لونغاج ولا اشنا هما مثلا لي بروسيس اللي غادي نستعملوا باش نقادوا هذاك لابليكاسيون ولا هذاك اللوجيسيال. Les processus de management de projet s'appliquent globalement et dans tous les groupes d'industrie. إذن le management première catégorie يعني المانجمون ديال البروجي كيطبق في جميع لي زاندستري ولا في لا بلوبار ديال الشركات اللي كدير التصنيع ولا الخلق ولا الابداع ديال واحد المنتوج كتطبق فيها هذا النظام ديال البروجي دو مانجمون. و سي اون بون براتيك، طريقه جيده. Signifier qu'il existe un large consensus bien acceptation sur le fait que l'application du processus de management de projet améliore les chances du succès de projets très diversifiés. Donc قلنا بانه هذا النظام ولا البروميير كاتيجوري كيتستعمل في لا بليبار ديال الصناعات. يعني ان كاين واحد يعني بمعنى ان كاين ولا كيتواجد لنا واحد التفاهم ولا واحد لاكسبتاسيون، واحد القبول بشكل شامل ولا بشكل عمومي على التطبيق ديال هذا النظام هذا، لانه كياميليوري كيحسن ليا فرص النجاح ديال واحد البروجي الا هو يعني تري ديفيرس مختلف. يعني مثلا الا بغيت نقد انا واحد البروجي مثلا ولا واحد اللوجيسيال اللي يخدموا به شركات صغيره ومتوسطه وكبيره، اذا ضروري خص يكون عندنا هذا لو ماناجمون ولا هذا لو بروسيس دو ماناجمون دو بروجي، لانه هو اللي كينظم لنا الخدمه. والتنظيم ديال الخدمه بطريقه اخرى يعني الصيروره مناش كنبداو حتى لفين كننتهوا. هذاك المرحله ديال الانتقال من مرحله من فاز لفاز راه هذا لو بروسيس هو اللي كيقاد ليا هذه الخدمه هذه. ما يمكنش ندير واحد الخدمه بطريقه عشوائيه. Ceci ne signifiait pas que la connaissance, les compétences et les processus décrits doivent être appliqués de manière uniforme à tous les projets. هذا ما تيعنيش بانه المعارف ولا القدرات ديالنا ولا دوك العمليات اللي موصوفه واللي مكتوبه خاصها تطبق بنفس الطريقه في جميع لي بروجي. بمعنى ممكن مثلا واحد اللونغاج نستعملو في واحد لابليكاسيون يقدر ما يصلحش ليه لواحد لابليكاسيون اخرى ولا واحد لوجيسيال اخر. اذا كل المعارف ديالنا كنحاولوا انضبطيوها في اي لوجيسيال ولا في اي ابليكاسيون، ماشي وحده خاصها تطبق بشكل يعني معلومه وحده نطبقوها بشكل عام في جميع لي زابليكاسيون. Il incombe toujours au chef de projet، ديما كلشي كيرجع للشيف دو بروجي المسؤول اون كولابوراسيون افيك ليكيب، بيان سور بالتنسيق مع ليكيب ديالو ولا الفريق اللي كيخدم معاه. دو ديتيرميني كيل بروسيسوس سون ابروبريي، هما اللي كيحددوا اش من عمل ولا اش من نظام ولا اش من لوجيسيال ولا اش من ابليكاسيون ولا اش من لونغاج اللي مناسب بور ان بروجي دوني لواحد المشروع مثلا محدد. اي كيل نيفو دو ريغور اي ابروبريي بور شاك بروسيسوس، واشنا هي النسبه ديال النجاح ولا اشنا هي النسبه ديال النجاح الا خدنا واحد اللوجيسيال ولا واحد لابليكاسيون واحد لونغاج وطبقناه مثلا في واحد اللوجيسيال ولا في واحد البروسيسوس. Cette norme décrit la nature du processus de management. يعني هاد لي نورم اللي هضرنا عليهم يعني كتوصف ليا الطبيعه ديال التدبير ديال العمليات ولا لو بروسيس دو ماناجمون دو بروجي en termes d'intégration des processus entre eux. يعني كتوصف ليا يعني مدى ولا القدره ديال الانتيغراسيون التكامل بين دوك العمليات ولا بين دوك لي بروسيس ولا دوك الانظمه اللي طبقت داخل ديك لابليكاسيون. دو لور انتراكسيون تفاعل بيناتهم بين دوك لي بروسيس اللي استعملت اي دي بوت كيل بورسويفو، شنو هما الاهداف يعني اللي غتحقق ليا هذوك الانظمه اللي طبقت ولا ديك لي بروسيس ولا ديك لي لونغاج اللي استعملت مثلا في داك البروجي.
Ces processus sont rassemblés en 5 groupes وهاد لي بروسيس ولا هاد الأنظمة ولا هاد العمليات راه كتجمع ليها في 5 لي جروب appelé groupe de processus de management de projet. يعني بطريقة أخرى التدبير ديال واحد البروجي ولا صناعة ديال واحد البروجي راه كيتم حسب 5 لي جروب، 5 الفروق، 5 العناصر هما اللي كيسيروا ليه ولا اللي كيصاوبوا ليه واحد البروجي. لو جروب دو بروسيسوس دو ماراج، الناس اللي كيديماريو ليا البروجي. Ces processus permettent de définir un nouveau projet، يعني كيحددوا ليا واحد بروجي جديد ولا واحد لا فاز جديده ديال واحد البروجي اكزيستون ديجا كاين en obtenant l'autorisation de démarrer le projet ou la phase، وكناخذوا الموافقه باش نديماريو داك البروجي ديالنا ولا على الاقل ديك لا فاز. وهاد لا بارتي هادي هي ملي كيجي عندنا ان كليون كيطلب لنا واحد البروجي، كنلقى واحد السيد في لاكوي كيقول ليها شنو بغيتي، كيعطيه مجموعه من لي دوني، ها البروجي اللي بغيت، ها اللي فيها اللي فيها اللي فيه. اذا هذاك هو اللي كيديماري ليا البروجي. بطريقه اخرى كيشوف ليا اشنا هما لي زوبجيكتيف ولا اشنا هو لو بوزوان اللي عنده كليون. دوزيام جروب هو لو جروب دو بروسيس دو بلانيفيكاسيون، الناس اللي كيديروا التخطيط. سي بروسيسوس بيرميت ديلابوري لو كونتوني دو بروجي، هادو الناس اللي كيحاولوا يعني يخلقوا ليا المحتوى ديال البروجي، يعني لابليكاسيون المحتوى ديالها كيفاش غتخدم. دافيني لي زوبجيكتيف، يعني كيحاولوا يجمعوا لنا ديك لي زوبجيكتيف ديال لابليكاسيون ولا لي زوبجيكتيف ديال الكليان، اي دو ديفينير لا سويت دي زاكسيون نيسيسير، وكيشوفوا ليا ولا كيحددوا ليا المراحل ولا الافعال ولا العمليات الضروريه من اجل تحقيق هذاك الهدف اللي بغينا. والهدف هو واحد البروجي بيان سور اللي غادي يلبي ليها رغبات ولا حاجيات ديال واحد المستهلك ولا واحد الكليان. تروازيام جروب هو لو جروب دو بروسيس ديكزيكسيون، هنا التنفيذ. الا قلنا الجروب الاول هو التخطيط، هنا التنفيذ ديال الخدمه. Ces processus permettent d'accomplir le travail défini dans le plan de management du projet afin de respecter les spécifications du projet. هنا كنحاولوا ندخلوا للتنفيذ ديال البروجي ديالنا باعتماد على داك المخطط اللي درنا في الاول اللي تعطى لنا في البلانيفيكاسيون، باش نحددوا الخصوصيات ولا الاشياء الدقيقه في داخل داك البروجي حسب لي بوزوان سبيسيفيك ولا الاحترام ديال الخصوصيات ديال اي بروجي. الجروب الرابع ولا المجموعه الرابعه هو لو جروب دو بروجي دو سيرفيونس و دو ميتريز، هنا الناس اللي كيديروا المراقبه ولا كيديروا لنا يعني كان تكون البروجي يكون بشكل جيد ولا كيقولوا الاتقان. سي بروسيسوس بيرميت دو سويفر، كيديروا لنا المتابعه، دو روفوار اعاده المشاهده والمراقبه، دو ريغولي التصحيح ولا التعديل، لافونسمون يعني هو يعني المده ديال الانجاز ديال البروجي. مثلا الا لقينا البروجي الناس معطلين فيه حنا كنزيروهم ولا كنافونسيو نقول لهم دير خاصكم تسربيو ولا تافونسيو لنا البروجي ولا شحال وصلتوا فيه كبورسونتاج مثلا 50% 40%. الا تعطلنا كنحاول نافونسيو لان كيديروا لا سيرفيونس المراقبه. الى بيرفورمانس دو بروجي، وماذا يعني النجاح ديال داك البروجي ولا الجوده ديالو. d'identifier les parties dans lesquelles des modifications du plan s'avèrent nécessaires، وكيحدد لنا دوك المراحل اللي خاصنا نديرو فيها دي موديفيكاسيون اللي كتبان لهم دي موديفيكاسيون ضروري خاصهم يداروا في ديك لا بارتي ولا واحد لافاز مثلا اي دون بروندر لي موديفيكاسيون كوريسبوندونت، وكنحاولوا نطبقوا دوك التغييرات ونفهموا التغييرات اللي درنا اللي مناسبه لنا داك البروجي. اخر جروب هو الجروب دو بروسيس دو كلوتور، يعني الناس اللي كيديروا الكلوتور كيغلقوا لنا ولا كيديروا الختام ديال البروجي. Ces processus permettent de finaliser toutes les activités dans tous les groupes de processus afin de clore formellement le projet ou la phase. هادو هما الناس اللي كيسدوا لينا ولا كينهيو لينا كيديروا دوك لي روتوش، كيسدوا لينا ولا كيدوك الانشطه كامل ديال لي زاكتيفيتي اللي باقي ما كملوا هما كيفينيوهم. الا فيناهم ولا فينا واحد البروجي اذا كنقولوا هذا البروجي ديالنا كامل من أ حتى لزد. اذا عندنا 5 لي جروب، وهذوك 5 لي جروب هي الدور ديالهم هو يقادوا البروجي من الاول حتى لافان ديالو.